إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على من بعث رسولا هاديا قائدا، ومن جعل أسوة حسنة للإنسانية كلها. والصلاة والسلام عليه وأصحابه ومن تبعه إلى يوم الدين، أما بعد. أيها الناس ويا أيها الطلبة ويا أيها العلماء البررة، يقول الشاعر الشهير حسان بن ثابت مادحا للنبي صلى الله عليه وسلم: وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء، فإن أبي ووالده وعرضي لعرض محمد منكم بقاع، أغر عليه من النبوة خاتم، من الله مشهود يلوح ويشهد، وشق له من اسمه ليعزه إذا قال في الخمس المؤذن أشهد. أيها الطلبة، إن الله سبحانه وتعالى بعث فينا رسولا حبيبا رائدا سائدا قائدا، وجعله أسوة حسنة لنا ولكم ولسائر العالم كله. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وكما أمر الله سبحانه وتعالى النبي صلى الله عليه وسلم بأن يصدع أمام الباطل وأمام الإنسانية كلها: أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. فالنبي صلى الله عليه وسلم مبعوث إلى كل طبقة من الطبقات، وإلى كل جماعة من الجماعات، وإلى كل بشر، وإلى كل فرد من الأفراد، وإلى كل بقعة من البقاع. أيها الناس، فثبت بهذه الآية القرآنية أن النبي صلى الله عليه وسلم ما كان مخصوصا بأي قوم وبأي جماعة وبأي عصبة وبأي قبيلة وبأي قرية، بل إنه كان عالما. إن النبي صلى الله عليه وسلم كان عالميا، إنه بعث للعالم كله. فالنبي صلى الله عليه وسلم جعل أسوة للعالم كله، سواء كان يؤمن بالله ومن لا يؤمن، سواء كان من اليهود، سواء كان من النصارى، سواء كان من البوذية، سواء كان من الهيادك. فالله سبحانه وتعالى الذي هو الرازق الحقيقي إنه أمر كل فرد يتنفس في هذا العالم أن يتبع النبي صلى الله عليه وسلم، وأن يفدي نفسه لنفس النبي صلى الله عليه وسلم، وأن يجعل صدره دون صدر النبي صلى الله عليه وسلم، وأن يزود عن النبي صلى الله عليه وسلم، وأن يدافع عن حمية النبي صلى الله عليه وسلم، وعن ذاته وصفاته وتقريره وفعله وقوله. هذا هو أمر من الله سبحانه وتعالى إلى كل إنسان يرزقه الله سبحانه وتعالى، يطعمه ويسقيه. أيها الطلبة، فماذا تفعل؟
ذلك الرجل في سورة ابن الخطر. وفي الأيام الأخيرة نحن نشاهد كل يوم مختلف من الفيديوهات التي تعرض أمام الإنسان بأن النبي صلى الله عليه وسلم يسب، بأن النبي صلى الله عليه وسلم يشتم، بأن النبي صلى الله عليه وسلم تشبه صورته. فماذا فعلنا يا أيها الطلاب؟ علينا أن نشحن بطارية قلوبنا بالحمية الإيمانية، بالغيرة الإسلامية، بالغيرة التي كانت توجد في الصحابة رضوان الله عنهم أجمعون. إنكم تعلمون أن هناك امرأة خبيثة شريرة إنها قالت ما قالت، إنها شتمت ما شتمت، إنها سبت ما سبت على النبي صلى الله عليه وسلم، إنها تقبلت ما تقبلت، إنها افترت ما افترت على النبي صلى الله عليه وسلم. هذا من فضل الله سبحانه وتعالى أنه جمع العالم كله، الدول الإسلامية على رصيف واحد، على صف واحد، حتى إن هذه المنظمات الدسائس، المؤامرات الشيطانية، المنظمات الغربية إنها انحرفت عن قولها. فيا أيها الناس إن شاء الله لو نستمع على رصيف واحد إلى يوم القيامة، فالله سبحانه وتعالى يحافظنا من كل فتنة، من كل بلاء، من كل من يسب النبي